مبروك عليكم خوتنا الترجي، احنا جينا نديفوا اليوم معكم كيما انتم خوتنا، قلبتوا اللوم شوية في l'arbitre. ان شاء الله حاجة اخرى ان شاء الله. الترجي مبروك عليكم مبروك عليكم مبروك عليكم. وتحية وفاق سطيف خويا. رايك في حكم اليوم؟ الحكم اليوم واش كان par contre على l'arbitrage تاع l'aller، واش راح نقول خويا؟ خويا سمحونا بالبزاف، احنا جينا نشوفوا ترجي ورانا معاكم، قلنا ثلاثة بلاش ثلاثة بلاش. بصحتكم. ترجي يا دولة، الانتصار هذايا نهديه الشعب التونسي الكل. تحية الترجي يا خويا، راني جزائري وراني جيت حتى لهنا لتونس وراني معاكم الترجي، خاوه خاوه، او تعرف les Algériens ما كاع حتى عداوة، ورانا جينا فرحنا معاكم ومبروك عليكم وربي يكلم منكم ان شاء الله، يبقاو على خير.